اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ديال اليوم. فيديو اللي غنعطيكم فيه وصفه او طريقه لاغلاق الفم ديال اي شخص او عقد لسان اي شخص، او عندك غرض في شي مكان وبغيتي هذاك الشخص ينفذ الطلب ديالك بدون اي معارضه. اي غرض كان عندك، سواء عندك مقابله عمل او مقابله مع شخص من عائلتك، او يعني بغيتي داك الشخص ما يرجعش لك داك يعني الطلب ديالك، او ما يرجعش لك داك الغرض اللي انتي غادا عليه او انت غادي عليه. فغنعطيكم اليوم طريقه من اقدم الطرق المغربيه المجربه لاغلاق واسكات الفم وتنفيذ طلبك. واخا يكون الطلب يعني كبير او صغير، فغديري النيه وغتوكلوا على الله وغتمشيو بنية خالصة وتطبقوا معايا هاد الوصفة السهلة والبسيطة. المهم البنات، قبل ما نبدا كنتمنى دعموني باشتراك ديالكم واللايك ديالكم ودوبلوا لي التعليقات الله يرضي عليكم. وسمحوا لي مؤخرا تغيبت عليكم شويه، وكنطلب من المتتبعات ديالي يدعيو معايا، ويدعيو معايا بدعاء خالص من القلب ديالكم. فعندي بعض الظروف، ودعيو معايا بالشفاء وربي يفك الكربة ديالي وديالكم يا ربي. مهم البنات، ما نطولش عليكم، نبدا لكم في الطريقه اللي هي سهله وبسيطه ومجربه. يعني سهله وبسيطه ومجربه. اول حاجه غتمشي بنية خالصة، غتخرجي من البيت ديالك، غتخرجي من البيت ديالك مقصدة انك تمشي لذاك الغرض. أه غتمشي اي حجرة بانت لك، حجيرة أو سمية صغيرة، تكون غير صغيرة قد هكا أو قد هكا، يعني حجرة صغيرة، حجرة صغيرة يعني كتكون في الطريق. غير تظهر لك حجرة صغيرة في الطريق ديالك، فهمتوني؟ غادية تهزيها وتقولي هادي الفلان او هادي الفلانة على داك الشخص اللي انت غادا تقابليه. الا ما كنتيش عارفه الاسم ديال هذاك الشخص او هذيك السيده او داك السيد اللي انت غادا تقابليه، فبلا ما تذكري الاسم، ولكن نوي في خاطرك، نوي هزي الحجره وانت ناويه في خاطرك داك السيد او داك السيده اللي انت غاديه تقابليه. فهما ديال البنات، يعني الا كنتي عارفه الاسم ديالو قوليها بصوت شويه مسموع، يعني هادي الفلان او هادي الفلانه، وهزيها في يدك اليمنى. الا ما كنتيش عارفه الاسم ديال داك الشخص، هزيها بدون ما يعني غير حطي داك الشخص او داك الغرض في النية ديالك وهزيها بحال هكا في اليد ديالك. فهمتوني البنات؟ غادية تهزوها البنات، وغادية تبقاي انت غادا في الطريق. وانتي كتقولي في الخاطر ديالك، سواء مشيتي على الرجلين ديالك او مشيتي انتقلتي في سيارة او في طاكسي او في اي حاجة، وانتي غادا كتقولي في الخاطر ديالك حجرة بكيمة، ما يقول فلان حتى كلمة، او ما تقول فلانة حتى كلمة. ولا ما كنتيش يعني عارفه الاسم ديال الشخص، تقولي حجره بكيمه، ما يقول صاحب هذا الغرض حتى كلمه. يعني تبقاي تخيلي مثلا كنتي انت غدا واحد المقابله ديال العمل، يعني انت ما عارفاش الاسم ديال هذاك الشخص اللي غادي يدوز لك مثلا لونتروتيان، ما عارفاش انت الاسم ديالو، تقولي صاحب هذا الغرض، يعني انت راه في النيه ديالك الغرض اللي غادا ليه ما يقول حتى كلمه، فغيدوز كل شيء بنجاح وكل شيء بسلام. فهمتوني البنات؟ غير ديروا النية، راها طريقة زوينة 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 بزاف. مهم حجرة بكيمة، ما يقول فلان حتى كلمة، او ما تقول فلانة حتى كلمة، وانتي هازة معاك ديك الحجرة ديال ديريها في الجيب ديالك اليمنى او في الحقيبة ديالك اليمنى حتى توصلي العين المكان، يعني حتى توصلي المكان اللي انت غادا ليه. ملي توصلوا البنات المكان، ملي توصلي المكان اللي انت غادا ليه، غتاخدي هذيك الحجره
وغادية تضربي بها، كترميها بطريقة غير مباشرة، يعني إلا يشوفك شي حد ولا هذا يعني غير رميها، سيي بها قدامك، سيي بها، ضربي بها قدامك. فملي غتدخلي تقضي داك الغرض قسما بالله البنات، هذاك الشخص اللي غتدخلي عنده غادي يبقى غير يشوف فيك، غيكون عندك واحد القبول معاه، وما غاديش يقدر انه يرفض لك الطلب ديالك، وما غاديش تلقاي معاه اي مشكل، سواء كان مرأة او رجل. فهمتوني البنات؟ حجرة بكيمة، ما يقول فلان ولد فلانة، أو ما يقول فلان حتى كلمة بدون اسم الأم. حجرة بكيمة ما يقول فلان حتى كلمة، أو حجرة بكيمة ما تقول فلان حتى كلمة. انت غدا تقوليها ملي توصلي لعين المكان، رمي الحجرة أو السمية، رميها قدامك وتوكلي على الله وتفضلي ودخلي بنية خالصة. قبل ماشي ترميها في العتبة ديالهم، لا، غير توصلي تكون باقي واحد شوية، ديري هكا وزيدي وزيدي شويه لقدام ودخلي، ماشي مشكله، كلشي كيعتمد غير على النيه. فهمتوني البنات؟ هذه هي طريقتي لكم. زوينه البنات، توكلوا على الله. اللي عندها شي غرض او عندها شي حاجه بغات ان ربي يسهل عليها ويسر ليها، وربي كيقول سبب عبدي وانا نعينك، فهي من ابسط الطرق الشعبيه القديمه جدا في يعني شعبيه في الوصفات اللي كانوا كيستعملوها الناس القدام، الجداوات ديالنا، ملي كيكونوا غاديين لشي بلاصه، او ملي كيكون عندهم مشكل مع شي واحد، او يعني ما كتبغيش شي حد يسمعك الهضره او يكون معك في نقاشات، فهي كتستعمليها ليه. كانوا كيستعملوها الجداوات ديالنا بهذه الطريقه هذه، فهي زوينه. هذه هي طريقتي لكم اليوم. عافاكم البنات، ما تنساونيش من خالص الدعاء ديالكم. والله العظيم البنات محتاجه بزاف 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 بزاف، محتاجه الدعاء ديالكم. الله يرضي عليكم، والله يسهل عليكم، والله يفتح عليكم ابواب الخير، ويبعد عليكم كل شر، ويرزقكم من حيث لا تحتسبون، ويفك الكربة ديالكم يا ربي، ويرفع عليكم أي حاجة خايبة، ويرفع عليكم الحزن ديالكم يا ربي. وكنسألكم من نفس الدعاء البنات ديالهم، هيا الله يرضي عليكم، ربي يفك الكربة ديالي، والله يسهل عليكم، والله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب. هذه هي طريقة اليوم. ما تبخلوش عليا البنات باللايكات ديالكم، بالتعليقات ديالكم، كنبغيكم من كل قلبي. شكرا لكم. شكرا على المساندة، على التتبع، على كل شيء زوين من عندكم. الله يحفظكم وينجيكم وينصركم على من عاداكم يا ربي. وهذه هي طريقة اليوم. كنبغيكم بزاف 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 بزاف. شكرا لكم، وشكرا على ثقتكم فيا. والله يحفظكم والله يجزيكم بخير. كنتمنى منكم ديروا لايك وتعليق الفيديو، وحاولوا تدوبلوا لي التعليقات. الله يرضي عليكم البنات. والبنات الاول مره كيشوفوا القناه يشتركوا فيها ويفعلوا زر الجرس باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد، وبارطاج الفيديو. الله يرضي عليكم. هذه هي طريقه اليوم. كنبغيكم بزاف بزاف، نخليكم هاد الساعه على خير وبخير. تهلاو في راسكم، وشكرا للحبوبات ديالي. كنبغيكم من كل قلبي عزيز وغاليين لهلا يخطيكم. نخليكم هاد الساعة على خير وبخير. تهلاو في راسكم. شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. خليتكم على خير وبسلام عليكم.